متتبعي قناة ماز سبورت، أهلا بكم في فيديو جديد. والبداية بالعناوين. عروض كبيرة لحسم صفقة انتقال الدولي المغربي حكيم زياش، وقرار مفاجئ من غالاطاساراي التركي. تألق الدولي المغربي حكيم زياش في المباراة التي فاز بها فريقه غالاطاساراي على مضيفه قاسم باشا برسم الجولة 30 من الدوري التركي الممتاز. ودخل زياش بديلا في الدقيقة 75 ومنح تمريرة حاسمة على المقاس لزميله ماورو إيكاردي الذي سجل الهدف الثالث لغالاطاساراي. ومن جهة أخرى فقد أشارت تاكفيم التركية إلا أن حكيم زياش لاعب غالاطاساراي توصل بعروض من أندية خليجية ومن فريق هولندي دون أن تحدد أسماء الأندية التي ترغب في التعاقد معه، مضيفة أن أردان تيمور نائب رئيس مجلس إدارة غالاطاساراي طلب منه عدم التسرع في اتخاذ قرار للانضمام لواحد من هذه الأندية.